بعض القرايب دخلونا متاهات، من فعلهم غصب علينا قوينا. نبعدنا بالفكة وقطع العلاقات، يالله تحفظنا وتستر علينا. يالله تحفظنا وتستر علينا. هي اللي تدور زلة ما بعد جات، على الدروب الضايعة ما خطينا. نمشي مع أهل الطيب وأهل المروات، والسفن ما ترسي على غير مينا. نمشي مع أهل الطيب وأهل المروات، والسفن ما ترسي على غير مينا. ورفيقنا لا احتاجنا في المهمات، ناتيه قبل انه يصوت علينا. نقطع علشانه طوال المسافات، ويبشر بنا في واجبه كل بينا. نقطع علشانه طوال المسافات، يبشر بنا في واجبه كل بينا. وقريبنا لا أخطأ علينا سلامات، نصد ما كنا بفعله درينا. وإن كرر الغلطة تعمد سهالات، نصبر لو نحن بالقريب ابتلينا. وإن كرر الغلطة تعمد سهالات، نصبر لو نحن بالقريب ابتلينا. والثالثة نبعد عن الدار بسكات، أما غبشنا صبح ولا سرينا. والرابعة لا جات ما به تلفات، ما عاد دون حلوقنا لا يدينا. والرابعة لا جات ما به تلفات، ما عاد دون حلوقنا لا يدينا. بعض القرايب دخلونا متاهات، من فعلهم غصب علينا قوينا. نبعدنا بالفكة وقطع العلاقات، يالله تحفظنا وتستر علينا. نبعدنا بالفكة وقطع العلاقات، يالله تحفظنا وتستر علينا.